20 مليون سبب اللي يخليك تفكر تخدم moteur chinois فحال هذا وما تخدمش بسكوتر. علاش؟ تبع la vidéo حتى الاخر. اول سبب اللي ما عارفينوش بزاف ديال الناس هو ان هاد الموتور ال chinois كيجيو بالسلسله، والموتور اللي معروف اللي كيجيو بالسلسلة كل ما ضربتي بهم مسافة طويلة كيسخنوا، وكل ما كيسخنوا كيعطيو واحد الاداء اللي ناضي. العكس الاخوان، الموتور ديال السكوتر ما كيجيوش بالسلسلة، كيجيو بواحد اللعيبة كتسمى بال courroie. هاد ال courroie الاخوان خاصك ضروري ضربتي واحد المسافة ديال 2 سوايع 3 سوايع تحبس الموتور ترتاح، الا شي لا سخنات تقدر تقطع، ولا تقطعات الاخوان هادي ما تدورش ليك وخاصك تمشي تسيكليت وحيد لك الرويضه وانت déjà عندك les commandes، donc scooter mauvaise affaire. وثاني سبب اللي كيجينا الاخوان مهم اللي هو ال consommation. بالنسبة لهاد الماطر هادو اقل معدل ال consommation في العالم كامل، يعني تقدر الاخوان البوله ديال l'essence تكون كتسني ليك ويضرب بك اكثر من 10 كيلومتر. وبالتجربه الاخوان، يعني الا كان شي نهار بعيد عليك البومبا ما يحشمكش، عطي غير الزيت ديالو و l'essence ديالو، ديما حاول دير فيه ال plein يموت معاك. ثالث سبب اللي هو مهم بزاف اللي هو هاد البلاصة هادي كتكون عندهم هاد اللور واسع كما كتشوفوا، دير فيها البوكسه ديال Glovo. يعني الا كنتي باغي تخدم مع Glovo ولا مع اي محل.